ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، اليوم بإذن الله تعالى أتيت لكم بتقديم فيديو جديد يتحدث عن الكلمات المحظورة. لمعالجة هذه الإشكالية نطرح السؤال التالي: هل هذه الكلمات المحظورة عندها خطر على القناة أم لا؟ هذا ما سنعالجه بإذن الله تعالى، إما في البث المباشر أو الفيديوهات التي توجد على اليوتيوب. أما فيما يخص التعليقات، الشخص المشارك فيها حيث يتم وقف الاشتراكات، لهذا يجب علينا الحذر من هذه الكلمات المحظورة، لأنها توقف الاشتراكات. بسبب هذه الكلمات المحظورة يتم حذف وإزالة المشتركين، وكذلك إيقاف العداد، حيث أن هذا العداد لا يتحرك. المهم يجب علينا أولا أن نفرق بين البث المباشر والفيديوهات اليوتيوب. لهذا يجب علينا أن نتحدث عن الفرق بين الحفلات التي هي عبارة عن بث مباشر والفيديوهات التي نحملها في اليوتيوب. أما بالنسبة للفيديوهات يمكن أن نتحكم فيها عن طريق المونتاج. نعم، هذا صحيح. إذن بالنسبة للفيديوهات التي نحملها في اليوتيوب، إذن نتحكم فيها عن طريق المونتاج. إذا كان هناك كلام ليس في سياق الفيديو، يمكن إزالته بطريقة البرنامج المونتاج، أو أن يتم حذفه. هذا ما يتم من خلاله. لكن عند معرفة الكلمات المحظورة فيجب تجنبها لتحقيق الشروط. نعم، هذا صحيح، لتحقيق الشروط ولتجنب التعليقات المحظورة. وأيضا يجب علينا ألا نخالف إرشادات المنتدى في القناة، بحيث أنه يمكنني إزالتها. هذه التعليقات المحظورة يمكنني إزالتها من القناة. أما بالنسبة للبث المباشر فهو عكس الأمور التي تحدثنا عنها في الفيديوهات اليوتيوب. إذن أي خطأ في البث المباشر يعرض صاحب البث المباشر إلى مساءلة ومراجعة للتعليقات اليوتيوب، لأنه يكون ضمن مجال الهواء مباشرة. فهنا لا يوجد برامج مثل على المونتاج لمسحه أو لا، لأن هذا يكون مباشرة على الهواء. لذلك فالشروط البث المباشر عديدة، لذلك عدم ارتكاب أي مخالفة في إرشادات المنتدى. هذا صحيح. وهذا المنتدى يوجد فيه أيضا عدة إشكاليات. أول حاجة هي عدم بيع كل ما يخص السوق السوداء من أدوية وأسلحة، وأيضا عدم الإساءة إلى الأطفال والعنف إليهم. ثالثا عدم التحدث عن العنصرية. رابعا عدم السب والشتم. خامسا عدم نشر الخوف والمشاكل في القناة. سادسا عدم نشر محتوى يخل بالمجتمع مثل المحتوى الجنسي. سابعا كلام يحث على الكراهية. يجب ألا نبث هذه الأشياء، وكذلك عدم التهديدات. لكن على هذه الإرشادات فالشخص هو الذي يبلغ عنها من طرف المشارك أو المساهم في البث المباشر. إذن وبالتالي سوف يتم إغلاق القناة. لهذا يجب ألا نخل بشرط
من شروط البث المباشر عدم ارتكاب أي مخالفة في إرشادات المنتدى. وثانيا، أما بالنسبة لحقوق الطبع والنشر إرشادات مخالفة، مثلا إذا خالفنا شروط هذه الإرشادات سوف يتم الحقوق الطبع، حيث أنني لا أستطيع في البث المباشر الخاص بي عرض أي أفلام أو بث مباشر للقنوات الأخرى. وأيضا يجب مراعاة الصوتيات مثل الموسيقى التي قد تكون عندها محتوى النشر والطبع. وكل هذا يجب مراعاته. لماذا؟ لأن هذه الأشياء، الشروط التي يوجد فيها منتدى الإرشادات، سوف ينتج عن هذه الإرشادات الشروط المنتدى، ومن بينها سوف ينتج عن هذه المخالفات مخالفة أولى تجميدية لمدة أسبوع واحد لإمكانية تحميل أي محتوى جديد على اليوتيوب، بما في ذلك البث المباشر وأنشطة القناة الأخرى. وتنتمي صلاحية المخالفات لمدة 3 أشهر أو 90 يوما. لهذا يجب علينا مراعاة الشروط البث المباشر جيدا لعدم ارتكاب أي مخالفة في الإرشادات المنتدى. وأيضا سوف ينتج عن هذه المخالفة الثانية. لماذا؟ لأن الإرشاد المنتدى يعطينا الحق في 3 مخالفات. إذا خالفنا هذه 3 المخالفات فالقناة سوف تغلق نهائيا. لهذا سوف ينتج عن هذه المخالفة الثانية خلال فترة 90 يوم كذلك لمدة إيقاف أسبوعين حول إمكانية تحميل أي محتوى جديد. أما الإضراب الثالث سوف يجمد إغلاق القناة نهائيا. لذلك يجب على كل يوتيوبر أن يتحقق بشكل جيد من المحتوى الذي سيقدمه على القناة بشكل جيد، حتى لا يقع في أي مشاكل مع شركة اليوتيوب لأنها لا ترحم. ورغم ذلك يجب العلم بأن شركة اليوتيوب تقر بأن عندما تخالف شروطها ترسل لك ما يسمى بتحذير، وليس مخالفة، بتحذير وليس بمخالفة، لتجنب أخذ المخالفة الأخيرة التي هي مخالفة غلق القناة التي يتم تطبيق فيها غلق القناة كما قلنا. أما بالنسبة للشرط الثاني للبث المباشر فهو يجب علينا إثبات الملكية القناة بأن هذه القناة تعود إلي عن طريق إثبات ملكيتها برقم الهاتف وأيضا بالإيميل. لهذا يجب علينا إثبات هذه القناة في الملكية الخاصة لنا لبث المباشر. أما بالنسبة للشرط الثالث فهو شرط تحقيق 1000 مشترك، تحقيق 1000 مشترك في القناة. لكن يمكن استخدام بعض البرامج المساعدة لسطح الهاتف لمطابقة البث المباشر. بالنسبة للكلمات المحظورة في القناة أو البث المباشر فهي متعددة ويجب علينا مراعاتها ومسحها وإزالتها وحذفها من القناة، لأنها تسبب لنا مشاكل في القناة. ومن بينها مثلا تبادل الاشتراك، مثلا اشتركت في قناتك ردها، مثلا زرعت وردة بالتوفيق، مثلا أنا مشاهد 20 أو 23، مثلا أنا لايك 20، مثلا ردها، مثلا
قمت بالواجب مثلا، ممكن أن أشترك في قناتك مثلا، زور قناتي مثلا، اشتركت في قناتك مثلا، أنا زرت قناتك ردها مثلا، ضيف جديد عندكم وأنتظر الرد مثلا، تبادل مثلا، الكلمات المتكررة مثلا، الإيموجي لوحده أيضا محظور مثلا، الكلمات التي تحث على العنف مثل القتل والعنف، النار واختراق، وأيضا مثال على ذلك ممكن الرد، وأيضا ساندني، وأيضا صرت معك، وأيضا اشترك، وأيضا مشترك عندك، وأيضا مردودة بالفعل، أيضا تم، وأيضا ادعمني، وأيضا تبادل، وأيضا أعبوني، وأيضا الأرقام التي تكتب باللغة الفرنسية وليس باللغة العربية، مثلا 8 9، ويمكن أن نكتبها وإن أردنا أن نستعمل الأرقام أن نستعملها بالحروف. وأيضا أدعمني. فهذه التعليقات تضرنا جميعا بالنسبة لي وبالنسبة للمشترك الذي جاء عندي. هذه التعليقات فيها خطر بالنسبة للبث المباشر أو الفيديوهات. الاشتراك مباشرة من اليوتيوب في البث المباشر مرفوض رفضا تاما، ويتم مراجعة كلمة اشتراك في الحال، ولهذا يجب مراعاتها. لماذا؟ لأن اليوتيوب يستعمل قاموس، أي أن أي كلمة خارجة عن نطاقها فهي مرفوضة. إذا كان كلام غير موجود في القاموس فهو محظور. ويجب عليك أنت صاحب البيت، يجب عليك أن تكون مسؤولا عن التعليقات والمشرف عليها، لأن أي أحد يستعمل هذه التعليقات أو الكلمات المحظورة سوف تخسر مشتركين، ويجب عليك مسحه وإزالته. لكن لهذه الكلمات المحظورة يمكن أن نبدلها بكلمات أخرى، مثلا بخرتك، عطرتك مثلا، الواتساب نقول له الأخضر، الفيسبوك نقول له الأزرق، مثل اليوتيوب نقول له اليويو. فهناك كلمات متعددة مثل نورتك، لهذا يجب مراعاتها. هذا مكان، وإلى اللقاء إلى فيديو آخر إن شاء الله.